وينن؟ كيفك يا سافر؟ بعدك طيب يا حبيبي؟ بعدك عم بتصلي الصلاة اللي أنا علمتك إياها؟ أبشع شيء بالدنيا هو تنطر حدا ويجي هالحدا، هو شعور بعذب كتير. عم حس بفراغ. يا رب ليش أنا، ليش أنا تكلي لأنه أحد بس من الأولاد. كريستين، ماما هيدا انت؟ لازم نخطف حدا. حد؟ حس حالي انه شي طايرة طايرة ورايحة اجيبهم بسناني لاولادي. صرت حس انه ماهي صار حر طليق، بس انا بعدني ام اسير. نحن ناطرينك لأن الحياة بلاك ما بتسوى، هي أيام عم تمرق بلاك، نحن بدنا نعيش نحن وياك. خليك.